السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي المشجع الجميل، في البداية خلينا نعزي أنفسنا في مشجعات النادي الأهلي اللي وفاتهم المانية بعد مباراة الأهلي والاتحاد السكندري في برج العرب، وندعي لهم بالرحمة والمغفرة وإن ربنا يسكنهم فسيح جناته ويرزق أهليهم الصبر والسلوان. قولوا آمين آمين يا رب العالمين. الكابتن خالد الغندور مشجع بيراميدزاوي جديد، سابقا مشجع زملكاوي أو يمكن بيشجع الاتنين مع بعض، بس ما عليه. نزل ببوست بعد مباراة بيراميدز وبلدية المحلة واللي فاز فيها بيراميدز 2-0 على بلدية المحلة. نزل واتكلم واشاد ببيراميدز انه ماشي زي القطر، كسب 11 ماتش متتالي وما شاء الله عليه بيعزف منفردا في القمة، وده شيء واضح للكل تماما ومش هنجادل فيه، وهنا بقى مش هنخفي راسنا في الرمل. وعايزك يا عزيزي بعد اذن حضرتك، سواء كنت مشجع زملكاوي او حتى مشجع اهلاوي، لازم تسمعني للاخر، لان الموضوع هنا يخص الطرفين وايضا يخص الزمالك اشد من الاهلي، لان بصراحه الخطر الكبير اللي بيصدره بيراميدز للزمالك اكبر بكتير من اللي بيصدره للاهلي. طيب خلينا نبتدي بالاقل خطوره وهو النادي الاهلي. بيراميدز هنا، ومش هطلع اقول لك بقى ان نظريه المؤامره وان بيراميدز ليه يلعب في السويس واستاد غزل المحله ليه ما لعبش فيه بلديه المحله وكلام من هذا القبيل واخطاء تحكيميه البيراميدز ومش عارفه ايه، ولا لا لا سيبك من ده كله. مش هطلع اقول لك بقى ان في مؤامره على الاهلي والكلام ده، لا لا خالص. هنا لازما اوجه انذار خطر، وفعلا بيراميدز بيوجه انذار خطر للنادي الاهلي انه ماشي بالتتالي ده وبالمباريات تلو الاخرى وما شاء الله عمال بيحقق انجازات وبيحقق ارقام كويسه وبينفرد بالقمه وبيضغط بقوه على النادي الاهلي في كل مكسب بيكسبه. وهنا لازما على النادي الاهلي ومارسيل كولر ولاعيبه النادي الاهلي ان هم يحطوا في حسبانهم ان كل المطوشه اللي جايه هي مباراه كؤوس. لو كنت عايز تكسب الدوري السنه دي لازم تعمل كده، عشان في الاخر تبقى مباراة الاهلي وبيراميدز ذهابا وايابا لازما هي هتكون الحاسم في الفوز بالدوري او من عدمه. فهنا لازما النادي الاهلي وكل جمهور النادي الاهلي يدعم الجزء دوت ويضغط على اللعيبة ويحاول يفكرهم باستمرار بالموضوع ده. وما ينفعش ان احنا نصدر اي مظلوميه، لان مش هنعمل زي الطرف الثاني، وهجيلك في الكلام ان افضل اصدر مظلوميه واقول اصل بيراميدز بيحصل له وبيتاجل له ومش عارف ايه وبيخرج يلعب بره ملعب الخصم وحاجات من هذا القبيل، وفي المقابل اليمه الثانيه انا ناديه بيخسر نقاط والكلام ده كله خالص. فهنا ده انذار خطر جدا للنادي الاهلي، ان بيراميدز فعلا مستواه بيعلى وعرف، واللعيبه عرفت ازاي انها تكسب وعرفت طعم المكسب ومن اين تؤكل الكتف، لان لعب الدوري بيختلف تماما وكل ماتش بيكون على حده. فهنا بيراميدز فطن للنقطه دي وبدا يلعبها صح وبيضغط بمكسبه على النادي الاهلي. طيب الضغط بقى على الزمالك او الخطر على نادي الزمالك، اليمه الثانيه نادي الزمالك والكابتن خالد الغندور واحمد حسام ميدو ومؤخرا السيد ممدوح عباس اللي بيتكلم برضو عن المظلوميه والكلام ده كله، ولكن مش هقول لك بقى ان بيقوم بدور الاداره ومش عارف ايه، لا لا سيبك من ده كله. احنا هنتكلم ان هو ككادر زملكاوي كبير وله وجهة نظر مهمة، وهنا بيصدروا المظلومية بشكل كبير جدا وبيضغطوا على إدارة الزمالك ان هي لازما ما تلعبش ماتش الاهلي ولازما تقف الكلام ده كله. يا صديقي الزملكاوي، منافسك السنة دي مش الاهلي ولا حتى بيراميدز، منافسك على الاقل ممكن يكون المصري. فانت كده بتصدر ازمة من غير ولا لازمة وملهاش غير معنى واحد. انت هنا لما تطلع تضغط على التحكيم اللي مجاملك في كل مطوشة حتى الماتش الاخير اللي انت بتتكلم عليه بتاع المصري وطالع تتكلم عليه وطلع بعده بيان وحاجات من هذا القبيل، هو ده في مجاملات ايضا لزيزو بعدم طرده وعبد الله السعيد وفي حاجات كده حصلت، ففي مجاملات كتيره ليك. والكره ما هياش جون واتكلمنا عن الموضوع ده كتير، وحتى ماتش سيراميكا وحسام عبد المجيد المفروض يطرد والحكم ما طردوش، لدرجه ان حسام عبد المجيد نفسه سجد بعد ما الحكم عدى اللعبه وقال انها فاول عادي والكلام ده كله. سجد ليه؟ لان هو عارف انه هيطرد، لان هو اللاعب بتاع سيراميكا منفرد تماما. فما علينا من كل المجاملات دي. فانت طالع دلوقتي تصدر المظلوميه لهدفين والهدف الثالث ضرر ليك. الهدفين اللي انت عايز تطلع تقول عليهم ان انت بتغازل جمهورك ان انا يا عيني مظلوم ومقهور ومش قادر العب عشان خاطر المجاملات اللي بتحصل للاهلي وغيره، فانا الدوري ضاع مني علشان خاطر
التحكيم وعشان خاطر مش عارفه ايه وعشان خاطر ضغط مباريات وعشان خاطر مؤجلات وحاجات من هذا القبيل. فانت بتطلع مبررات من البدايه علشان خاطر فشلك في هذا الموسم في التحقيق ببطوله الدوري، وحتى ممكن ما تعرفش تحقق مركز متقدم، يعني حتى المركز الثالث يعني ممكن يكون بعيد عليه. انت لو ما كنتش كسبان الكونفدراليه اللي هي اسهل بطوله في تاريخ الكونفدراليه كلها، لو ما كنتش كسبانها ما كنتش هتلعب فيها الموسم اللي جاي، ما كنتش هتلعب ولا دوري ابطال ولا حتى كونفدراليه. فاذا انت بعيد كل البعد فبتعمل الدوشه دي. والنقطه الثانيه ايضا من الدوشه دي ان انت مش عايز المدرب بتاعك يتوقف ومش عايز لعيبه تتوقف، وايضا بتضغط على الحكام عشان خاطر المطوشه الجايه تقدر ان انت تكسب بمجاملات اكتر وتنسي الجمهور شويه الاخفاقات اللي انت فيها. فدي كلها نوش انت بتعمله، ولكن الضرر اكبر يا صديقي الزملكاوي على نادي الزمالك، لان انت بالطريقه دي بتبعد كل البعد. ومنافسك اللي هو بيراميدز اللي دلوقتي خد ترتيبك في الدوري وبقى هو رقم 2 في الدوري المصري بعد النادي الاهلي، وفي تنافس حتى الان ما بين بيراميدز والاهلي بقاله سنين كتيره، وانت بتبعد كل البعد وكل سنه بتبعد اكتر عن المركز الثاني اللي هو المفروض بيأهلك لدوري الابطال، وانت ناسي الموضوع ده تماما. هل انت مستعد اصلا انك تنافس من السنه الجايه عشان تروح دوري الابطال، ولا خلاص ارتضيت بالكونفدراليه وبيراميدز اللي انت عمال تنفخ فيه كمشجع زملكاوي بس كتف الاهلي ده بياخد مكانك وبياخد دورك في افريقيا اللي المفروض انت تاني اكتر نادي محقق البطوله دي. اوعى تنسى الكلام ده كله. بيراميدز بيطلع واحده واحده وبيقدم مستويات في الكوره، بيبدا يتقدم وبدا يفهم اللعبه اكتر واكتر، وبدا فعلا يحقق مكاسب على الارض واقعيه وملموسه، وممكن في يوم من الايام وليه لا ممكن ياخد الدوري. وايضا في افريقيا هيفضل مستمر واحده ورا الثانيه، هيزيحك من على البطوله الافريقيه. مش شرط بعدد البطولات، بس عدم تواجدك ده بيقلل من قيمتك بشكل كبير جدا، سواء من القيمه التسويقيه او حتى ترتيبك في المستوى الافريقي، ولا ايه؟ فانت كزملكاوي ما تقعدش تفرح ببيراميدز كده بس عشان تجيد الاهلي، وعمال في الناحيه الاخرى تصدر ليه فرقتك ولاعيبتك وجمهورك المظلوميه، واحنا يا عيني ضحايا. وهنا الكابتن ميدو هو بنفسه اللي لما طلع مع المهندس عادل القيعي مع ابراهيم فايق قال لك المفروض ان احنا ما نصدرش للاجيال القادمه فكره المظلوميه ونفضل نلعب عليها لان دي اخرتنا كتير. هو نفسه بذات نفسه هو اللي عمال يصدر المظلوميه دلوقتي مع الكابتن خالد الغندور، ودخل معاهم كمان السيد ممدوح عباس بتويته كده كان منزلها بيتكلم فيها عن الاخطاء التحكيميه والمظلوميه وما شابه ذلك. فيا عزيزي الزملكاوي ابعد كل البعد عن الفكره دي لو انت مش عايز بيراميدز ياخد مكانك، وتخلي المنافسه دايما اهلي وزمالك. لكن انت دلوقتي بعدت كتير قوي، وعمال كل سنه تبعد عن السنه اللي كانت قبلها، واللي بياخد مكانك هو بيراميدز، ودلوقتي بينافس الاهلي وبينافسه بقوه كبيره جدا. فده خطر على الزمالك اكتر ما يكون خطر على الاهلي، مش كده ولا ايه؟ ما تنساش يا صديقي تقول لي رايك في التعليقات، تعمل لايك وشير للفيديو، ولو مش تابعنا يا ريت تتابعنا. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.